السلام عليكم. اليوم تلاقيت مع هذا الفيديو تاع المهرج معزوزي، هو فيديو قديم على كل حال، انا jamais شفتو، اللي ينتقد فيه بشدة شيخ المدربين رابح سعدان. يلا نسمعوا واش قال عليه ومن بعد نعلقوا. انا والله اليوم نضحك، ما خلاص، c'est la clochardisation du football. Voilà، كيما سمعتوا، يعني indirectement راه يسمي السعدان بال clochard. ويلا دوكا نشوفوا يعني السبب اللي خلاه يعني يصف رابح سعدان بهذا الصفات. اولا نبدا بال premier point. انا سعدان اليوم انا ما ندافعش عليه، نقول لك علاش. Parce que سعدان رفع القلم نهار شتو. رفع القلم. رفع القلم، خليني نهضر، ما تكوبينيش، هذوك هضروا، خليني n'argumente. نهار شتو يشطح dans une émission، تما فهمت باللي سعدان مسكين خلاص. OK، d'accord، ولا كان هذاك هو الحكم تاعك انه جميع واحد يعني اللي يشطح عندك انت c'est un clochard، ولا عندك انت c'est ça y est il est devenu fou، هبل ولا جنن. هاوليك قدامك، ما نروحوش بعيد، حليلوزيتش هاوليك وعلق عليه. Voilà، هاوليك حليلوزيتش نضرب فيها شطحة، ها شطحة الجزائريين كما يحب الخاطر، وبها رحنا la Coupe du Monde ورحنا لل deuxième tour. OK، بصح دوك نزيد نعت لك فيديو واحد اخر اللي راسك يحبس شكون اللي يشطح فيه. OK، ولا عندك الجرأة قول عليه تايتك تجنن، ولا قول عليه باللي clochard. Voilà معزوزي، يلا normalement تكون عرفتو دوكا، non يا اخي؟ ها عميد الاغنية الشعبية عمر الزاهي، واش حتى هو تان clochard كيشطح ولا هبل ولا جنان؟ ماشي المرة الأولى يديرها. دوك نزيد ندير لك فيديو واحد آخر وين يشطح مرة واحدة أخرى تايتك في مضرب واحد آخر. Voilà، هاو هذا فيديو واحد آخر. سعدان مسكين، سعدان مسكين محكور في الجزائر، وهذه نعرفوها كاملين. والإنجاز ولا الإنجازات اللي دارهم رابح سعدان على رأس المنتخب الوطني الجزائري، وخاصة ملحمة أم دربان، 5 les Coupes d'Afrique تاع بالماضي تاعك، ها ما يساووش هذاك النهار هذاك. OK، كاع مازلنا شافين له النهار هذاك. النهار هذاك سعدان طلع لنا راسنا، سعدان طلع لنا شاننا، سعدان رجع لنا الروح الوطنية، سعدان فكرنا في الثورة الجزائرية، سعدان فكرنا بالاستقلال وحنا ما عشناش. وانت normalement تعرفها وكنت حاضر، وربما ذاك الوقت كنت تطبل له، ها كيما راك تطبل اليوم بالماضي. سعدان واش دار، ولا واش دار حليلوزيتش، ولا واش دار عمر الزاهي الله يرحمه، ما هو إلا تواضع، تواضع ما بين الشعب اللي يحبوهم. وشوف الحمد لله سعدان كاع الناس تحبه اليوم، عمر الزاهي غير شوف الجنازة تاعو برك تكفيك، وحليلوزيتش مازال الناس تتذكروا بالخير حتى اليوم. OK، donc هذا غير تواضع برك، mais بصح بينا برك نتايا بالماضي تاعك هذا، ولا كاش نهار قاعد في كاش بلاطو تاع الجزائر ويعني دار كاش حاجه geste للشعب الجزائري كتواضع، parce que انا نعرفو غير التكبر وديما مشنف وديما يداوس مع الصحافه، وكانه شوت ما على باليش جاي يداوس مع الصحافه ما جاش يدرب. ولكن نقول لك زكارة فيك وزكارة اللي كيما نتايا، اللي بحالك، ها اللي بحالك نتايا، كيما نتايا هكذا بحالك، ها اللي يحبوا يحطموا المعنويات تاعنا. دوك ندير ال morceau complet تاع الشيخ سعدان يشطح ونزيد نشطح معاه انا تانيتك. قبلت العيون طالع للسن يا ماما ما جاتش اليوم، عاملة بيا وعد قبلت العيون. عمر راسك مع جوزي. شوف يا سيدي الطربوش كيفاش جاه، شوف هذيك الأناقة، هذيك البشاشة، هذيك التبسيمة تاع واحد إنسان متواضع مع الشعب تاعو، فرحان مع الشعب تاعو. جنينة بخوخ وياسمينة، طيور حنينة بمايا ونزهور، عملك جنينة بخوخ وياسمينة، طيور حنينة بمايا ونزهور، ناري على الزين يا ماما ما جاتش اليوم، عاملة بيا وعد قلت العيون، ناري على الزين يا ماما ما جاتش. نعملك كترية نسلك ذهبية قوي عالية كي قمر النجوم، نعملك كترية نسلك ذهبية قوي عالية كي قمر النجوم، ناري على الزين يا ماما ما جاتش اليوم، عاملة بيا بعد قبلت العيون، ناري على الزين يا ماما ما جاتش اليوم، عاملة بيا وعد قبلت العيون. عملك سفينة من العود الزينة تسافر وتجينا في نهار اليوم، عملك سفينة من العود الزينة تسافر و voilà معزوزي، ان شاء الله تكون زيت انت تاني تكنو مع الشيخ سعدان. يلا نقول لكم السلام عليكم، ورد بالك كاش crise cardiaque تحكمك ليلة هذه، وتحية الجزائر.